تخيل من الصبح صفي في السيارة، وينك انت والزبون؟ والله يا زلمة الزحمة طبيعي، اتوكل على ربك، هاي ليكني جبت لك اياه معي. هذا هو الزبون؟ ايه. كيفك خيو؟ هلا هذا هو الزبون؟ ايه. لا خيي، انت بتعرفي انه الادالبي والحلبية ما بيتفقوا بعضهم على شيء، شلون جايب لي زبون حلبي؟ لا هذا ما في منه، من حلب اهل الكرم والجودة. تفضل شوف السيارة لشوف. قديش بدك بالسيارة من الآخر؟ 15000 دولار. 15000 دولار؟ انتوا الأدالبة بتحلفوا كثير بالطلاق، بتحلف بالطلاق انه حقها 15000 دولار؟ بتتمسخر ولاك؟ عم تتمسخر؟ والله ما عاد. والله لشق ضريحك. وليه؟ تعال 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 تعال، وين بدك تاخذ؟ ولك من حلب اكلة كبة، روح. تعال تعال، كبة كبة شو؟ كبة بسفرجلية، كبة بلبن، كبة مجاية، ايش بدك؟ كباب بومبي. كثير، ايش ما بدك فيه. بس ليش كنت عم تتمسخرني؟ لك والله ما عاد عيدها، كبة بلبن، كبة بسفرجلية، ايش بدك فيه؟ هيك هي الكبة السفرجلية كيف بتعملوها؟